جيد. أنا أسأل الآن عن خيار وقناعات الجمهور سيد شاسوار. ربما جمهوركم لديه رغبة، في النهاية أنتم حزب سياسي ولا مشكلة لا ضير في المشاركة والحصول على مواقع تنفيذية على سبيل المثال. هل هي قناعة جمهوركم جمهور حراك الجيل الجديد في أن يكون العمل في المرحلة المقبلة باتجاه المعارضة، أم هو قرار نابع من قراءة سياسية فقط للإدارة السياسية لمكتب الحراك للجيل الجديد؟ نعم، الأسس التي بنيت عليها الحراك الجيل الجديد هي معارضة النظام الحكم في إقليم الكردستان ومعارضة النظام السياسي الذي كان موجود من العراق في بعد 2003. طبعا قصدنا كفساد وكنظام المحاصصة وعدم الاحترام المؤسسات، وبالأخص خلي أكون صريح وياك إنه في إقليم الكردستان، في إقليم الكردستان كنا جزءا من المعارضة، والشعب أعطوا صوتهم لنا لأننا كنا معارضة، ولأننا لم نكون جزءا من المحاصصة ولن نكون جزءا من الوزارات والحصص التي يأخذها الديمقراطي الكردستاني واتحاد الوطن الكردستاني. فإذا نحن دخلنا أي الحكومة المحاصصة أو أخذنا أي الوزارات أو مناصب في الجهاز التنفيذي، سوف أتصور إننا نفقد قسما من أصواتنا وشعبيتنا، ونحن لا نريد هذا. نحن نعمل للمستقبل، للأربع سنين المستقبل، ونريد أن نكون الحركة الرئيسية أو الجهة الرئيسية التي سوف تشكل حكومة إقليم الكردستان في المستقبل، وسوف نكون جزءا كبيرا من برلمان العراق في الدورة القادمة. جيد. هذه راح اناقشها مع حضرتك سيد شاسوار فيما يتعلق في الرغبة في تشكيل الحكومة في إقليم كردستان، ولكن قبل ذلك لماذا لا نفهم الأمر من جهة أخرى، بمعنى أن الجمهور الذي صوت لحراك الجيل الجديد في هذه الانتخابات الأخيرة هو راغب مثلا بعد أن اطلع على مشروعكم على رؤيتكم، راغب في حضوركم في المواقع التنفيذية سواء كان في بغداد أو في إقليم كردستان. هذا التصويت هو رغبة مثلا في ضرورة أن يشارك حراك الجيل الجديد في المواقع التنفيذية. والله أنا أعرف رأي جمهورنا. أنا أعرف رأي جمهورنا لما أمشي بالشارع أو أي واحد يعني يشوفني، أو حتى بالمنصات التواصل الاجتماعي، وحتى من خلال الأشخاص الموجودين في الجيل الجديد. الجيل الجديد لا يريدنا أن نكون جزءا من أي حكومة بشكلها الحالي وبوضعنا الحالي. إذا صرنا إن شاء الله أقوى من الآن في المستقبل، إذا صعدت يعني المقاعدنا أكثر وكنا جزءا رئيسيا، فبهذه الحالة إن شاء الله نكون جزءا من